يلا، السلام عليكم متابعينا. غرفة نوم، باع من الجمال والترتيب والنزاكة. چربايته تجي مترين بمترين، تخت چرباية كامل تفصال. شوفون الترتيب مالته، نظافة الدوشمة 1 على 1. باع من الجمال، خشب كوتا اصلي، بلوك درجة اولى. الغرفة مصبوغة صبغة جديد، توصيل جميع محافظات العراق. طبعا شوفون جمالية الميز، مراية، فد شي كلش حلو ناسك مرتب. ملحق اضافي يجي وياها. باع الترتيب مالته، زاوية اضافية تجي وياها. من هنا تجي جام مراية، جهة ثانية رفوف تصفيط، تجي فرار، فد شي كلش حلو. الكنتورة 8 باب 4 متر. هاي كوموديات، هذا الكومود الاول، الكومود الثاني، نفس ال design، نفس الترتيب، نفس النزاكة. والكنتور 8 باب 4 متر، يداته كاملات، فالته كاملات، ما بيهن اي نقص ان شاء الله. باوعن الجمال مالته والنظافة، فد شي كلش حلو. هاي الترتيب وهاي نظافة الدواخل مال الكنتور. هاي من هنا رفوف تصفيط، الظهر مالته كامل طبعا، ما بيه اي نقص. خاصة اضافية تجي وياهم. وهاي من هنا تجي تعليق مال ملابس، وهاي تعليق مال ملابس، والاطراف تجي رفوف تصفيط بخاصة اضافية. حياكم الله واهلا وسهلا.